القبة الزرقاء. الجامع تدير. بغيتي غتخرج. جيبوا الوليدات، خصوصا ان الجد من هنا. كورة. جري. Les amis، اليوم غادي نمشيو لواحد البلاصة زوينة في جديده. اليوم vlog جديد وفيديو جديد. غادي نمشيو نستكشفوا واحد البلاصة في الطبيعة في المدينة الجديده، تقريبا بحال شي جنه. هانتوما غادي تشوفوا داك الشيء قدامكم وقدام عينيكم. يلا بينا. الجامع تدير. البلايص زوينين، غنشوف واحد المنتزه زوين، غنشوف واحد البلاصة اللي يقدر يجيو ليها العائلات، يجيبوا الوليدات، خصوصا ان الوليدات تستقر. البلايص اللي يلعبوا فيها الدراري الصغار، البلايص تاع المتعه، فين تمتع عينيك، فين تشوف الخضوريه، فين تشوف شي حاجة زوينه. ان شاء الله غادي نشوفوا دابا قدامكم، غادي نمشيو نشوفوا هاد البلاصة هادي. هذا واحد المركز ديال المعارض تاع الخيل وداك الشيء، شي حاجة رفيعه، مركز محمد السادس. طريق الغابة توصل تقرب وتعاود ترجع ثاني بحال غابه جديدة في هاد البلاصة هادي، فيها بحال واحد station ديال الضوء. هاد البلاصة هنايا تدخلو هاد البلاصة بحال غادي المزار هنايا، تمشي المكان ثاني اللي غادي نمشي ليه. اللي هو هذه البلاصة الاخوان، احنا وصلنا للمكان المنشود. غنخلي لكم في الوصف تماك البلاصة فين بغيتي تمشي، ونخلي لكم فين les coordonnées تاع هاد البلاصه. نقدر نخليها كاع، نخليها سميتو. سلام، هي القدام. بلاصة زوينة تبارك الله. Voilà les jouets. بلاصة شي بان هادشي ولا ماشي بانش Cap Nature مازال ديال البلاصه. نشوف واحد ال vue هنايا، التيرانات غادي نمشيو ليهم حتى هما. هنا تقريبا كاين واحد اللعبة هنايا، لاعبين غنمشيو نديرو لهم التغطية تاعهم تماك. هاد les jouets ديال الدراري الصغار، كاين هاد les jouets، كاين هادي. البركة المائية أو المسبح. فلوكات الحراقة الصغار، هادو ديال الحراقة الصغار، الحراقة الصغار. تبارك الله داكشي زوين تبارك الله. كاين هاد ال quad، ال quad اللي باغي يدير شي دورة بال quad. خاصنا نديرو شي دورة بال quad صراحة. كاين هاد اللعيبة هادي اللي ما عرفتش انا سميتها كاع، المهم اللي تتنفخ بالهواء. شو يقولوا لي الدراري؟ فريبوري زوينة زوين. ها تلعبوا في هادي، تلعبوا في هادي، هادي خاصهم يمشيو يخلصوا، فهمتي؟ يلا الشباب، الشباب نحاولوا، يلا ديروا الصف، دير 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 الصف واحد ورا واحد باش واحد ما يشافيش. بالنسبة للدراري الصغار اللي باغي يجي يلعب راه البلاصة زوينة هنا يلعب فيها. مالا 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 معليش. ها يلا جري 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 جري. ونصليو العصر، نصليو العصر هي الاولى بعدا هاد المكان، عاد باش نكملوا بقية ال vlog والبلاصه نشوفوها مزيان. كاين هنا واحد المسابقة تقريبا. المهم تبارك الله عليكم كاملين. غادي ندوزو les scores، هما اللي غادي يحكموا على واحد le jeu اللي باقي لينا، هو اللي غادينا les scores باش غنديرو ال clôture. هاد المسابقة هنايا ما عرفتش ديالاش وما لا، حيت شرح. هذا مش ال terrain. شرح سبعة المرات، ولكن واحد السيدة الله يهديها الله يسمح لها هزات القرعة وبدات غاده، ما فهمتش. قلت الله يهديك، حط القرعه، وهي ما عقلاتش، حط القرعه. ايوا راه حتى les consignes خاصها تما parmi les valeurs اللي خاصنا نديرو في بالنا. les consignes خاصها تسمع، تعلم تسمع. واحد الصباح ما كنشرح. يلا سي توفيق، توفيق مسكين معذب باش يخرج لينا الدفاع. الرتبة الاخيره، الرتبة الاخيرة كيستحقوا الرتبة الاخيره، والواحد هو اللي صاب. الدرقه تبارك الله. زيدها بالحجاب. ماما كنت تشوف باش تصور فيها. دابا تحية عطرة مرة أخرى الإخوان. اليوم احنا كنتواجدوا في هذا المكان المشهود، صراحة مكان جميل من أجمل الأماكن اللي كاينة في الجزيرة واللي شفناها اليوم. تنظن أنها تتشهي باش الواحد يجي ليها، يخرج الوليدات، يستجمم، يكاسي النمط ديال الحياة ويهرس stress ويبدل شوية الجو. فيها بزاف د الحوايج، بزاف د الأنشطة، كاين بلاصة ما تلعب الكرة، البلاصة اللي تيديروا فيها هاد الأنشطة هاد المسابقات، ما عرفتش كيفاش ال plan ديالها. كاينة القهيوة، قهيوة هنايا فيها كل شيء تماك، أي حاجة بغيتي، فيها الألعاب ديال الدراري الصغار. كاينة هاد البلاصة زوينة هنايا. كاين الخيل اللي باغي يدير الخير، اللي بغى يدير الخيل، اللي بغى يجرب الخيل، عندك ساعة ديال باش تمشي فوق الخيل ب 200 درهم. وكاين ال quad اللي بغيتي تجرب التجربة ديال ال quad، نص ساعة ب 200 درهم. صراحة مجموعة ديال التجارب زوينة وجديدة اللي باغي يجربهم. بلاصة زوينة، مكان طبيعي، بزاف د الحوايج، بزاف د الأنشطة اللي كاينين اللي يدير الواحد هنايا. تندعو جميع الأصدقاء اللي بغى يجي لهاد البلاصة يجي يبدل الجو، يجي يشوف، يجي يعيش التجربة. زوين صراحة، كلشي كاين هنايا، ما تحتاجش تجيب معاك شي حاجة، كلشي كاين. كاين ساندويشات، كاين الماكلة، كاين القهوة، كلشي كاين. يلا نشوفكم بعد قليل. واش دير؟ يقدروش يركبوا جوج. يلا سير سير سير. يلا جوج يدين جوج. مولات الصفر. ها يلا ريشاج. دير مجهد، دير بزاف، دير بزاف، دير بزاف. والحراك والحراك. شنو هذاك الحلوفه؟ اش كتبغي دير شي حاجة لراسك؟ هاكوك الحراك هاكوك. دير بجوج في مرة واحدة بجوج. يلا سير دير بجوج في مرة واحدة. يلا دير سير سير. درتو accident، درتو حادثه. اسير اسير. اش اش نغادروا المكان الاصدقاء. صافي دوزنا شوية هنا، عرفنا هاد البلاصة كيفاش دايرة. نغادروا هاد البلاصة فيها الناس تماك مجموعين تيجلسوا. طريق البحر هاي جات مقابله مع الشمس، راه والو ما سمعت حتى حاجة. كاين هاد اللعيبات هنايا، عرفت شنو هما هادو؟ شي وطيل ولا ما شنو هما هادشي هنايا. كاين البحر زفير، شي وطيل هذا. مباشره. الشمس جاتنا في عينينا الخوت، درنا هاد النظاظر ديال السودو ضروري. ماتريكس، اختارت الحبة الزرقاء ديال المعقول، النظر ديال الصح، النظر ديالي هذا هما اللي دايرهم مزيانين médical. اخرين غير dépanner بيهم شويه. ولا ما قلبنا على هاد اخرين، حنا لقينا اخرين تاعنا اللي تنديرو. هادو زوينين médical، مرتاحة فيهم العين، تشوف بهم كلشي غادي الغرض. صحتكم هاد الخرجه، وتنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. اللي بغى يمشي ديك البلاصه، صراحة بلاصة زوينه، يقدر يدي معاه الواحد شي حاجة ديال المأكولات. اللي باغي شويه، باغي يوفر شويه، يدي معاه شي حاجة من هنايا، بحال يدي معاه شي petit pain ولا يدي معاه شي سميتو، ياخذ les boissons تماك حتى هي مزيانه. المهم واحد يدير ال programme ديالو وداكشي. يلا سعيدة سعيدة اخواني واصدقائي، تحية لكم جميعا اينما كنتم داخل المغرب وخارج المغرب. تتمنى تدعموني وتقترحوا عليا شي مواضيع اللي بغيتوني نطرق ليهم، وان شاء الله كاين مواضيع غادي نخدمهم مزيانين. هادو غير في اطار مثلا شي خرجه اللي خرجناها، تنبغيو نشاركوها معكم، حتى هي فيها المنفعة وفيها شوية الوعي باش يعرف الواحد البلايص اللي كاينين واللي يقدر يمشي ليهم. ان شاء الله مازال المواضيع اللي غادي نخدمهم من الدار، من الاستوديو ديالي المنزلي، تكون شي مواضيع زوينة ان شاء الله تحضروا فيهم. هادو غير متفرقات وصافي. يلا تحية لكم جميعا اينما كنتم وسحلتم داخل الوطن وخارج الوطن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا الاصدقاء والاخوان، نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. هذه الطريق اللي على البحر، الطريق الثانية اللي تدي لنفس البلاصه، الطريق اللي على البحر. نرجعوا للادراج تاعنا من بعد ما دوزنا هاد العشويه زوينه، هاد نص نهار، شفنا داكشي كي داير، شفنا الاجواء كيف دايرة تماك. نلقاكم ان شاء الله في فيديو جديد وموضوع جديد ان شاء الله. ولي فروسكم.